اصبر لينا بس يا زول، بتجونا هناك تجي تشوفوا جحيم ملعب الاتحاد. جحيم الاتحاد؟ يا هي انا هتعملوا شنو يعني؟ اوعى تفتكروا انه نحن عاملين لكم حساب ولا خايفين منكم، نحن شايفين لكم زي ايفرتون على فكرة. والله يعني. انت هسه عامل فيها مشجع للسيتي وبتاع ناقص تقول لي انك انت بتشجع السيتي من ايام انيلكا يعني. اي والله انا بشجع السيتي من 2008 من ايام روبينيو. او يا حبيبنا ما تبطل خلاص يا فرده، شنو اللي تشجع السيتي من 2008؟ وروبينو ذاته ما كان عارف انه هو ماشي السيتي، هو قايل نفسه ماشي مانشستر يونايتد عشان تكون عارف يعني. دول انا بشجع السيتي من زمان يا زول. اقول لك حاجة، وريني تشكيله السيتي 2008 يا زول. ما بوريك، انا ما بنزل بمستواي للنقاش ده يا زول. خليك من التشكيلة، اديني 5 لعيبة من السيتي 2008 بس. اوريك يا زول، انا ما بوريك، ده حنك بيش يا زول. انت اللي حنكك بيش، انت اللي شنو يا فرد؟ انت معقول انت شايفني شنو يعني؟ انت تساعدني بالخلا والله. 2008 شنو يا زول؟ انت بتشجع السيتي والله. 2008 ده انا قايل مانشستر سيتي ده الفريق الثاني لمانشستر يونايتد. اي اقلع التيشيرت ده وامشي البس التيشيرت بتاعك، انا عارفك يا زول. ده تيشيرتي يا زول. اوي اقلع التيشيرت ده وامشي البس التيشيرت بتاعك، انا عارفه. تعرف شنو انت؟ تعرف شنو؟ عارفه التيشيرتيك، انا عارفه. امشي البسه وتعال. انا قاعد اشجع الفريق ده، هو انت هتخليني اشجع فريق ثاني بالعافية؟ انا زول انا قاعد اشجع الفريق ده يا زول. اوه يا اوي اوي، انت قاعد لي ما عارفك ولا شنو؟ عارفك انا. امشي البس التيشيرت بتاعك ده. ما بقلع ما يا زول. هي الحركات دي ما علي انا.